أكوكب الأرض من علياء منظرها، أكوكب الأرض من علياء منظرها، أم هذه العين والشهباء بؤبؤها؟ أم ساحة الحشر والأجداث قد فتحت، أم القيامة قامت بعد غفوتها، أم الناس قد حشروا في أرض عرصتها؟ لو ذر من فوقهم ذاك الطحين فما أرض به حملت يا هول زحمتها. رغم الزحام فنزوى لوحة رسمت، كقطعة الفن حاز السبق راسمها. هي الأصيلة نزوى فاز ساكنها، هي العريقة دوما سر سائحها. كأنها الجوهر المكنون من أمد، وعقدها العقر مقلودا بساحتها. ما أجمل الوصف نزوى أنت فاتنة، ما أجمل الوصف نزوى أنت فاتنة. مهما وصفت فنزوى حار واصفها. أبيضة الدين أم تخت الأئمة، من يماثلها؟ يغار منها الذي بالوصف يعرفها، ويغبط الحسن منها قيل زائرها. أكوكب الأرض من علياء منظرها، أم هذه العين والشهباء بؤبؤها؟